هلا حبايبي، شلونكم؟ اليوم راح اسوي لكم كيكة الكاسترد. 3 بيضات وراح اضيف لهم شوية فانيلا. بعد الفانيلا راح اضيف لهم 3/4 كوب السكر. هسه راح نخلطهم. نضيف لهم كوب من الزبادي، راح نضيف لهم نص كوب من الزيت ونخلطهم. هسه راح ننخل كوب من الطحين، ملعقة من ال baking powder، وراح نضيف 3 ملاعق من الكاسترد وندخلهم كلهم سوية. وراح اخلطهم. هنا القالب، اي قالب انتم عندكم مال كيك، واضيف به الخليط على مود ادخله الفرن. وهاي خليناه بالقالب، وهسه راح ادخله الفرن درجة حرارة متوسطة مدة 30-35 دقيقة ويكون جاهز عندي. خليكم وياي. وهسه يابا طلعناه من الفرن، ما اعرف وصلتكم الريحة، لا الريحة فشي. هسه راح اشكشكه بهالشكل هذا. هسه راح نضيف على الكيك كوب من الحليب، 5 ملاعق من الحليب المحلى، راح اضيفه على الكيك بهالشكل هذا وانتظره الى ان يتشرب به. وهسه ورا ما بردت قلبناها، طبعا تزينوها باي شيء انتم حابين تزينون به.